السلام عليكم المشاهدين، مرحبا بكم معايا في قناة ام محمد. اليوم غادي نشارك معكم واحد الوجبة الغدا ساهله وكتجي اقتصادية وصحية في نفس الوقت ومغذيه وطبيعيه. ندوزو المقادير من طريقه التحضير. كما كتشوف معايا القرعة وعندي الحمص. القرعة كنحيد لها ديك القشرة ديالها، كنخليها شي بشوره حيت ماشي بحال الطعام. عندي طريف ديال الشحمه اختيار، ما عندكش شي بلا ما ديروه ماشي مشكل. عندي معلقه ديال المعدنوس وصبار، كاس ديال الحمص مفزق، كاس كبير ديال العنبه، جوج مزيود ديال الحار لما كانوا شي ماشي مشكل، راه ما حريش عندي انايا. عندي حبه مطيشه، حبه بصل، معلقه ديال السكينجبير، معلقه ديال الابزار، عندي معلقه ونص ديال الابزار حيت كان اول ابزار. عندي معلقه ديال الزعفران البلدي، كاس لاروب ديال الزيت البلدية، ونص معلقه ديال الملحة. غادي ندوزو نحك البصله هي الاولى ومطيشه. انا كنحك ما كنقرضمشي كما كتشوفوا. انا حكيتهم في درتهم في كوكوط. عندي داك 4 كاس ديال الزيت البلدية، الكاس راه عندي صغير ماشي كبير، ماشي كاس ديال العنبه. عندي ديك الطريف ديال الشحمه وديك معلقه ديال الربيع. انا درت القياس ديالي انايا، ونتوما الا بغيتو الكمية اكثر غادي تضاعفوا المقادير. كندير نص معلقه ديال الملحة، معلقه صغيرة، دير معلقه صغيرة ديال السكينجبير، معلقه ونص ديال الابزار. انا كنأول الابزار حيت القرعة ضروري خصها الابزار زايد، والحمص، معلقه صغيرة ديال الزعفران البلدي. عندي واحد شوية ديال الحار، راه ما حراش، هي دير عندك التحميره حارة شوية ماشي بزاف، حيت ديك المزيت ما عنديش حارين، قلعت معاهم الجرده، عندي في الجرده هنايا. غادي الحمص نخليه مع القرعة حتى الاخر تيطيب لي الحمص، عاد كنزعل القرعة باش كتبقى القرعة صحيحه. وغادي نمرقها، غادي نغطيها بالماء. راه الحمص غادي دغيا كيطيب، انا ما كيتعطلش طياب، راه دغيا كيطيب. عرفتي هاد الحمص كيجي عندنا عرفتي بحال اللي فيه الهرقمه، وكيجي بنين بحال البنه فيه ما نقولكمش والله الا كيجي بحال اللي فيه الهرقمه. اللي دابا اللي كلاه وما شافش يقول هاد راه فيه الهرقمه، هو ما فيه الهرقمه لا والو. دابا كما كتشوفوا معايا القرعة هما هاد المزيدات الحارة، خليتها طيب الحمص ديالنا. نشوف طاب ولا باقي. كما كتشوفوا معايا ها هو طاب، راه دغيا كيطيب حتى كيتحلل الحمص ديالي. عاد كنزعل القرعة وما كنسدش كوكوط. ديك الطرف الشحمه كما شفتوا معايا حيدتو حيت الوليدات لا شافوها ما كيبغيوها ريشي. مع سد الكوكوط والو، ما نسداش زعما، غنحط قفاله ونخليها، خلي الكوكوط محلولة باش القرعة ديالنا ما تهراشي وتجي هاريه، كتبقى هي طايبه وهي شاده راسها. كما كتشوفوا معايا القرعة ديالي طابت، الكوكوط نشفت كما تشوفوا. انا ما كتعجبنيش المرأة بزاف، كتكون بين وبين. دابا انا نحط عرفتي كيجي هاد الدواز ديال الحمص، راه ما نقولكمش عليه والله الا كيجيبني، ولكن القرعة بشرط القرعة تكون حلوة باش كطيب ديك الحلاوة ديالها في الحمص، كتجي ما تشبعوش منه، الوليدات كيحماقوا عليه. وهذه هي الوجبة ديالي اليوم اللي شاركت معكم، كنتمنى تعجبكم، راه كتجي زوينة زوينة، عا جربوها وصحية كما كتعرفوا، راه كلشي كيعرف الحمص راه شحال فيه ديال الطاقة، والوليدات كيبغيو ياكلوه. هو في هذا الصيف كيتنكل احسن من اللوبيا ولا العدس ولا الفول، صح. وبالصحه والراحة، والسلام عليكم.